مسكونة كل طبها ما يطلعها. وصلنا المنطقة لقينا جسر قديم، شكل الجسر متروك مسروق بقطعة. قصيت انا سيما على الجسر مشينا، واول ما مشينا الجسر تحرك فينا. ركضنا احنا بسرعة، عبرنا على ذيك الصفحة، شفنا مدرسة مهجورة كل البوب فيها مفتحة. شفنا احنا مقبرة، شفنا ناس مبترة، شفنا جثث متناثرة يمكن فقدت الذاكرة. شفنا اسمي الرسم على الحيط بلون الدم، شفت صاحبي منصدم ويأشر على الاسم. فجأة قاعد تزت فينا، فجأة كتفت رجلينا، حسيت انتهينا، ركضنا ورينا. عمر، طلعنا من هذا المكان بسرعة، الشياطين متمة ترى راح تصير بينا خرعة. مكان مسكون، احس نفسي مسجون، والدنيا هسه غربت علينا راح يخون. امام، لحظة شوي، ترى افكاري مسدودة والدنيا صارت ظلمة، كل المداخل مسدودة. امام، اتبعني، خلينا نكمل للاخير، والمصير هو واحد اكيد راح يصير. اكو واحد يمثلني ويقول لي ما راح طلعون. عمر، امشي بسرعة، احسهم ورانا يمشون. هذيك مو باب، تعال خل نفوت بيها، خل نفوت بسرعة ونشوف شنو تالي. طلعنا من الباب، يا ريتنا ما طلعنا. شوف بلادي هيكل عظمي متوجع علينا، براسها اني دفرة بس بداخلي عندي خرعة، جريت امامه من الرفض من الرعب. ركضت ويا عمر لحد ما ابتعدنا عنه، مشينا احنا بسرعة على الباب اللي جينا منه. وصلنا يم الباب، لقينا الباب مسدودة. نظرت لي فوق، شفت في فتحة موجودة. عمر، ساعدني، تعال خلينا نطلع منها. اصعد على كتابي، اصعد على كتابي، اصعد.